السلام عليكم، azul fellawen. اليوم ندير لكم حلوة جافة، ان شاء الله تعجبكم. سميتها اصابع بتويسكو. تويسكو هذا، شوفوا هذه شوكولا تاع الدراري سامتك normalement خامن تيدي ورش استخدمتي الكاطو العليت مليح مليح. نبداو نروح direct المقادير. استخدام غادي Danette، ان شاء الله تعجب. يعني هذا سعر 250 غرام la margarine، 250 غرام مارغرين، كاس ماشي معمر تاع الزيت، الكاس وريتشورا راه مليح الزيت، الكاس الكاوكاو هاكا نسي زدغ هاكا نسي قشرانيس حمصخت هاكا نسي قشرانيس، كاس تاع كاوكاو محمص بقشورو، محمص ومرحي بقشورو. voilà، عندي وحده Danette تاع شوكولا، عندي هنا 3 مغارف كبار تاع sucre glace، 3 مغارف كبار تاع Danette chocolat، تاع pardon تاع تويسكو. هادي ساعة يون Danette، ساعة 3 غنجاوين sucre glace، 3 غنجاوين شوكولايني تويسكو، سعير 3 ملالين. هاتان هاد كسر يونو فارز هاد جغ ملينيا باش غتبغى سعير la paquet la levure، سعير الكاوكاو effilé. تخدم سفلى، هذا هي الفرينة bien sûr. Donc نكي غادرويا المقادير مرة كني لنا كني ركون les sablés تسنتي كان نمشي غيستخدم غزويرة la margarine، السكريين، la Danette، الزيت، ثملالين هاك الكاوكاو، ومن بعد la levure، الفرينه غتجا تنكروت هاد غوك la pâte. ومن بعد نقول كنتي تسكينا كي نكمل. البنات، voilà كيفاش جات la pâte تاعي، جات مليحه ما تلصقش. شوفوا، وزنت des boules بالميزان 25 غرام. ها شوفوا غنمدهم في ال blanc d'œuf، تديهم كاوكاو effilé من الفوق. voilà، نكمل هكذا، نقول لكم شحال من حبه من بعد. نقول لكم نكمل كامل هذه العجينه، نطيبهم ومن بعد نشوفوهم في طبق التقديم. ندير لهم juste des zigzags تاع شوكولا من الفوق. نشوفوهم في طبق التقديم من بعد. la pâte اللي كيتفغ قشيشين. voilà، هاتان تنتظرك في السن خمر les boules 25 غرام وزن الميزان. كرا كنت راني ملي تملات ريت الكاوكاو effilé هاتاين باش قصخت كيا. ça dépend كني كنت يعجبكم تيت كني غير تبغمت الطول نسنتا كاينه ديك تغزيا كني تبغمت خممتات. ومن بعد راه كي غتسوى اما روان تست décoration في كاين les zigzags chocolat blanc، chocolat noir. غتولي متو بعد تشوف الطبق التقديم. خواتي، voilà ال gâteau تاعي واجد. شوفوا كيفاش جا. هادو درتهم بال chocolat noir مع chocolat blanc، هادو درتهم بال chocolat blanc وحدها. شوفوا كيفاش جاو هادوك ب la Danette، كيفاش شوفوا داخل يجي ذوق تاعهم روعه، يجيو خفاف. ان شاء الله تعجبكم الوصفه. هذا مع فنجان تاع غازوز ولا قهوة حليب، شهيتكم في الجنه. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.